بكم مستمعينا في الطبعة الجديدة من صغار في الكوزينة اللي عاودت رجعت لكم في هذا الموسم، وعاودنا رانا نحوسوا. انا نحوسوا في الحق، رانا غير نحوسوا في الحق، انا دخلونا في وسط ما لقيناهاش، mais بصح قالوا لي بلي هاد الغريانه لعبه معايا من قبل وخسرتها. خسرتها، راني خايف ندخل دارهم ما تخلينيش نخرج. نعاود نذكر اللي يشوفوا فينا ولا يسمعوا فينا، صغار في الكوزينة عاود رجعت لكم، وبامكانكم باش تواصلوا معنا اللي راكم حابين نجوا عندكم باش تورونا شطارة البنيات والوليدات مع عمو تيتي. بصح راني حاسس بك هذا شحال انا وياك. هكا. شحال طبعه وينها، طبعه وينها؟ هذه الطبعة الثالثة. ثالثه. الله نروحوا. والله العظيم. رزان. رزان. الشطارة. غزان غزانيتا عمري يا عمري زيني يا عمري، شحال اجي سلمي عليا. غزان. السيري وانتيا يا ترى زين اللحم زين واللحم، يقول لهم روحوا معنا، قول لهم روحوا معنا. السلام عليكم، اليوم رانا في حصة داي في الكوزينة لاقبي طاهري رزان، يسموني رزان، وراح نطيب ميني بيتزا وهيا معنا. عمتي تعقل النهار اللي خسرتني في لعبة تاع المسبح؟ عاودي انا خسرتك يا تكشفي فينا قدامهم، سما مازال كي غير جايحه ما تعرفي ديري والو. بصح دروك غادي نوري لك الا انا جايحه ولا لا. صح، سما غادي توري لي في الماكلة. انا نقول لك المراة في الكوزينة تعرفها زعما كاينه واحد تقول شوفوها من صغرها est-ce que ماما تعرف طيب ولا لا. هيا روح تشوف 3 2 1 نبداو. مع الفرينة. مع الفرينة ونديرو شوية فرينه، نديرو شوية فرينه رواحكم، نديرو شوية فرينه، نزيدو زيدي زيدي الزيت. لا الزيت هذا نشربو. مليحة مليحة مليحة. ونزيدو الحليب. الحليب نشربوه ثاني؟ لا لا نديروه. نطلصوه هكا على رواحنا. لا تحوس غير على الماكلة انت. هذا راني جيعان، شحال باقي للأذان؟ شحال؟ باقي لها دقيقة ونص. دقيقة ونص. زيدي شحال زيدي حبيبي البيض، عطيني خلينا نسيها. كي يديروا هكا هذه البيض. لا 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 صح كي طحت. حبيبه بيض زيدي هيا نزيدو نخلطوها. الربح ديري الربح، خلوها normal كيما هكا، خلوها normal هكا، خلوها. غادي نعاونك هاك. صح طلزنا ياك؟ لا لا زعما كاينه ماشي حنس نطلصك وفهمك. هي راني نيشان ولا لا؟ لا انتم ماشي انتم تعرفوا الطيب. صاي جبت تعرف. صاي هكا راني نيشان، هكا راني نيشان. تسمى ديك الوقت نديرو الربح. الملح. الربح. الملح. الربح. الملح. الملح. راكم على هذا. واه الربح. الملح. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بربي. شحال ديري؟ غير شوية. غير شوية. هذا مكان والله ما تخليهاش في قلبك الله يعطيك. صح غير تزيد غير شوية. لا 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 دروك نخلطوا. لا صح دروك مساحة ماشي انت بصح دروك. صح روحي هيا نشدوا كاع كيما رانا ولا تعرف تخلط. والله لا نستعرف. مازال زيدوا غير شوية. ايوا قلت لك جاي ديرها كيما قلت لك غير زيدوا. غير الملح يديروا لها هكا احسن لي ثاني فرينه. كانت شوية جارية. صاي هادي صاي كملنا. صاي كملنا. جيتو هكا شنو نديرو السربيته نخلوها شوية تريح. صح نعقوا شوية. يا صح ثم نخلوها شوية واه تخمر. واه هادو فكرتها من عند جارتنا. نحطوها هنا. لهنا ايوا نخلوها. هيا فايده اش غادي نديرو؟ لا نضحكوا نلعبوا شوية. mais ديرها ما صح عمرك دقيقة بصح نتلعب بالنسبة الثانية نسحقوها من بعد كينا. صح تبعوني تبعوني. وجدت خمرت مليح مليح. صاي خمرت سير. بصح نزيد. ودروك شنو نديرو؟ دروك نديرو نرشو شوية فرينه هنايا. هيا شوية هذه فرينه هكا. يعجبوني البنات يعاونوا بعضهم بعض، surtout حتى في الكوزينة. كاين بزاف بزاف هكا. ندير هكا. ها تشوف علمتني واحد الغورينه دير كيما هكا تاني، بصح كاينه منها تاع هكا هكا. لا ما كنت منها. هاي هي شتي كيما لصقت. راني صاي من الدراري صغار في الكوزينة، صاي راني نعرف ندخل الكوزينة. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. هاي صاي. نقطعوها باش نديرو كل partie وحدها. ساعات اش نديرو؟ حوالين بهذا نقطعو بهذا. صح. لا ندير الفرينة. صاي هذيك بابا نضر تقول شعره وتقول وجهه، ما على باليش انا صاي وجهي، الوجه وجهي وشعر شعري. خلفتها لك اللي كنا. انا صعب انت درتي لي تاع زعما كينا تاع joyeux anniversaire تاع اللي تخلصوني كاع. لا مش تاع joyeux anniversaire، commence بك ما نديرلكش commentaire. صح يا صح. سموها امينه، والزوجة سموها نور، بالديدن، والثالثة سموها يمينه، والرابعة سموها تيتي، والخامسة سموها رزان، وهذه سموها مريم. انا هذه نزيدوها. هاي ورانا نموزيها la sauce تجي فيها هرجة وين؟ la sauce تجي فيها طوماطيس. ايوا يجي فيها والبطاطا والبصله. البصله سمعني كي قلت البطاطا خلعت. البصله والثوم والكمون والزعتر. الزعتر اي صح. انا الاول اللي ندير parce que انا كبير فيكم. لا بشوية بصح ما تكثرش كثر. لا ايوا ça va وروني بصح تخلط. ها صح ها غادي تشوفي تاع اخر من تاعك. على بالي غرتي مني. انا نحب نحمو الكوشة غاية الغاية باه كي ندخلوها تولي بيتزا بنينه بزاف. شحال درجه؟ 50 180 180 في درجه 180 درجه 180 درجه. ايوا صح. اي صح. هاكي نور حبست شنو la sauce هذه الاخر الفرماج نرابوه مليح. دوني la sauce ما لازم نرابوه مليح. سمعت كاع شوية كاب هاي قدنا بات قدنا. لا من هذه لا ما تكثرش منها غادي تخسر. خلينا نطيبوا الصاك تاعي. لا هذه غادي تقعد وغادي تنقص، غادي تقعد وغادي تنقص. هاكي ها شوية بابك شوية لمك ودير عمتك ثاني شوية والله ما تحلفي. هاي كيما كثرت لنا انا نكثر لك. وانا نبغي فخوماج. هيا نولو. هيا هيا قولوا وحده زوج ثلاثة. كل بنين. الوصفة تاعي شابه ولا لا؟ شابه شابه. شو ولا؟ والله شابه ولا لا؟ شابه. هذه شا ما تحطوش يديكم منا باش نتفاهموا اطفال باللي الكوزينة كي تكونوا مع ماماتي طيبوا ولا تعاونوا فيهم. شوفوا كاين cuisinière كاين فريجيدير كاين صوالح les dangers ما نقدموا لهم. متفاهمين؟ هيا عطيني هاي كاش حاجة تقول لك ماما روحي جيبي حاجة من حاجة كيما تقول لها لا انا مازالني صغيرة، عاونيها في كل شيء. صاي هيا راكم كاع واجدين؟ نعم واجدين؟ نعم. وحده زوج ثلاثة. غادا الوصفة بنينة ولا ماشي بنينة؟ ما تكذبش. شمو وصفة شابة ولا ماشي شابة؟ جو. هيا راني هارب. عجبتني كنت باغي نديها ونروح. هيا تيتي كي بانت لك؟ لا صايم مازال ما يأذن. صح. لا مش فكرتيني ولا؟ شوفوا زعما كنا نعطيكم والله لا هاي وين نعطيكم زعما كنا الراي تاعي فيكم انتم كاع كيما راه. ايوا نعطيكم بلي زعما كنا بيتزا كي دايرة. بالك نقول ما عجبتنيش ماماتي. ما عجبتنيش. لا صح بصح. ايوا الشطوريه لا شوف نعطيكم حاجة اللي عجبتوني فيها زعما كنا شاطرات غاية لاباس. ما خصني زعما كنا جوا سجيات شابات غاية. شوفوا طيبتوا طياب عجبتوني كي متفاهمين. درناها كراينا وسخنا بعضنا بعض. Côté décoration انا على بالي بلي مورايا زقمتي لنا صوالحنا هكا وكاع ومنا décoration شباب. الزيتون شباب راه خارج شباب. فرماج décoration قلت لك بلي زعما كنا شباب زعما كنا ما شاء الله. خذ معاك راه يبان لك شباب ولا لا؟ لا بالعين هكا. لا ماشي بالعين، لا راه يبان لك زعما انت هكا راك تشوفيه بنين ولا مش بنين. فاطا شمي. نعطيكم زعما كنا من 0 حتى 10. واه 10 على 10. لا والله يعطيكم الصحة ضربوا على بعضكم بعض. عجبتوني كي متفاهمين، زعما كنا مغري درنا راينا درنا فوضى ودرنا منا. حاجة اللي عجبتني كو زعما كنا كون وحدة كبيرة مجدرة. حبس حبس ديرها دويرة كيما تاعكم. الفريق تاعنا سموه الشيف صغار. شو الشيف صغار؟ اي شيف صغار. يعطيكم الصحة. السلام عليكم. اليوم رانا في رمضان كما حضرنا لكم هاد البيتزا. غادي تيتي قالنا نعطيكم 10 على 10 وما تنساوش عن ماماكم في رمضان كريم. رمضان كريم وتصوموا بالصحة. جو دقيقة أمينة. أرواحي شدي معايا. شنو بغيت نقول لك؟ امينه تعجبني امينه كي تختمها. انا نقول لكم تصوموا بالصحة ولا يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم انتم وقراو غاية وزعما كاينه شوف قد اللي تقراو قد اللي بغوا والديكم. صاي ها صاي متشرفين كل عام وانتم بخير. صاي يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة رزان، ونشكر عائلة ام رزان وابو رزان على الضيافة، حسن الضيافة. وحسن الخاتمة. نشوفكم بعد كينا. لكم باغيين تشاركوا كيما رزان وتبينوا شطارتكم كيما رزان ما شاء الله، تواصلوا معنا في صفحة الاذاعة ولا في صفحة البرنامج. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، تحياتي للجميع. وميلود بوصمة تحييكم. سلام.